السلام عليكم، معكم كولي. إذا كنت أول مرة تشوف قناتي فأنا أنزل قصص واقعية ومواضيع مثيرة اهتمام، فإذا كنت تحب هذا النوع من الفيديوهات لا تنسى تضغط على زر السبسكرايب الموجود تحت الفيديو وتفعل زر التنبيهات. يلا نبدأ. ذكريات طفولتنا ترتبط بأشياء واجد، المدرسة، الأصحاب، والأيام اللي كنا نسهر فيها على أفلام الكرتون بالويكند. ونقدر نقول إن أفلام الكرتون بالذات لها تأثير كبير على طفولتنا، لدرجة إن كنا نختار شخصية كرتونية تكون مفضلة عندنا ونخليها قدوتنا ونتعلق فيها حيل. وإلى الآن نشتاق حق هالأيام، ومرات نرجع نطالع هالأفلام الكرتونية مرة ثانية وإحنا بعمر كبير. أسويها مرات، لكن اللي ما كنا نعرفه وإحنا صغار إن بعض هالشخصيات اللي حبيناها هي مستوحاة من أرض الواقع، كانت موجودة بهالحياة. ولكن هل تتوقعون ان عرفنا قصصهم؟ اتكلم عن قصصهم الحقيقية. هل فعلا قصصهم كانت وردية مثل ما شفناها بافلام الكرتون؟ اليوم راح اشارك معاكم احد هالقصص وراح نعرف الاجابة بنفسنا. بالبداية خلونا نرجع بذاكرتنا ونسترجع أحد أهم أفلام الكرتون واللي كان جدا محبوب، واللي هو أنستازيا. في الفيلم تبدأ أحداث القصة سنة 1916 وتحديدا في روسيا. كان في أميرة صغيرة اسمها أنستازيا قاعد تحتفل بالقصر مع عائلتها الملكية، وكانت أجمل أميرة بالحفل، إلا أن الحزن بدأ يدخل قلبها لأنها تذكرت أن جدتها راح تسافر إلى باريس وتتركها. هني عطت الجدة أنستازيا قلادة عشان تحس أنستازيا أن جدتها قريبة منها طول الوقت، فحيل استانست الأميرة. بس للأسف هالفرحة ما اكتملت بسبب كابوس الساحر الشرير. هني ظهرت شخصية الساحر عشان يخرب كل شيء بسبب حقده على العائلة الملكية، وقرر انه يسوي لعنة على القصر وانه ما راح يرتاح الا لما يدمر كل افراد العائلة. المهم من الصوب الثاني انطلق القطار بالجدة ونجت من هاللعنة، لكنها تركت أنستازيا وما قدرت تنقذها. ولحسن الحظ قدرت الأميرة أنستازيا انها تهرب واختفت بعدها عن الانظار وما نعرف مصيرها. لكن بعد 10 سنوات يلقى شخص اسمه ديميرتي بنت يتيمة وما تتذكر اصلها، وبس تتذكر ان اسمها آنيا. وبسبب الشبه الكبير بينها وبين أنستازيا قدروا يتعرفون عليها بأنها هي الأميرة المفقودة. ورجعت أنستازيا لجدتها بالقصر بعد ما رجعت جدتها من باريس، وقدرت هي وديميرتي انهم يتخلصون من الساحر ويقتلونه وتنتهي لعنته معه. وبالنهاية تزوجت أنستازيا من ديميرتي وعاشت معاه حياة سعيدة كأميرة بالقصر. الحين خلونا نطلع من قصة الفيلم الكرتوني ونرجع للواقع، القصة الواقعية لأنستازيا. هل بالفعل كان في أميرة اسمها أنستازيا؟ وهل عاشت نفس هالقصة؟ كل هذا راح نعرفه الحين. بالبداية تبدأ أحداث قصتنا من قصر العائلة الملكية الروسية، عائلة رومانوف. تتكون الأسرة الملكية من الأب نيكولاي الثاني والأم ألكسندرا وأربع بنات، أولغا، تاتيانا، ماريا وأنستازيا، وولد واحد اللي هو ألاسكي واللي هو أصغر أفراد العائلة. أحد أهم أفراد العائلة الملكية هو كان أنستازيا الأميرة الأصغر. نقدر نوصف شخصية أنستازيا بأنها شخصية مرحة ومحبوبة بين أفراد العائلة. كانت أنستازيا فكاهية وتحب تسوي مقالب وتمثل، يعني باختصار تعطي جو جميل بالقصر، وبنفس الوقت كانت شخصية عنيدة ومشاغبة. المهم كانت العائلة تنعم بسلام داخل القصر، إلى أن جاء اليوم اللي تعرض فيه الأمير الصغير ألاسكي لمرض خطير، وهالمرض سبب له نزيف داخلي في الدماغ وصارت حالته جدا خطرة. وقتها بدأت العائلة الملكية يكلفون أشخاص للبحث السريع عن طبيب أو معالج ماهر علشان ينقذ ألاسكي. وبهالوقت سمعوا عن فلاح بسيط اسمه راسبوتين، كان يسكن بمدينة ثانية، لكن هالفلاح كان يعتبر شخص مقدس في مدينته وله مكانة كبيرة بين الناس بسبب قدرته على العلاج. كانوا يسمونه الطبيب الراهب، لأنه بحسب ما ذكر كان يعالج الناس علاج روحي، يعني يقرأ على المرضى، ويقولون إنه كان عنده قدرة خارقة على العلاج، بمجرد جلوسه مع المريض يطيب. طبعا هذا حسب ما ذكر ومو معناته اننا نؤمن بهالشيء، لاننا نعرف ان في كثير من هالنوع يكونون نصابين ويعالجون بالوهم، هذا شيء اكيد انتم عارفينه. المهم بعد ما وصل الخبر للعائله المالكه، هني ما ترددت العائله ابدا انهم يستدعونه للقصر على امل يقدر يعالج الاكسي. وبالفعل دخل رافستون القصر وعالج الاسكي من بعد ما كان على حافه الموت. هني اقتنع القيصر نيكولاي وزوجته بانه قديس، قالوا خلاص هذا الشخص ربي معطيه قدرات خارقه، وقرروا انهم يخلونه معاهم بالقصر، وتم معاهم لمده 7 سنوات. ومو بس كذي، بخلال هال7 سنوات
سنوات صار مستشار مقرب جدا من القيصر والملكة، وكان يتخذ القرارات المهمة. كان تأثيره جدا قوي على الكل وما حد يقدر يعارضه. وعموما انعرف حكم عائلة رومانوف بأن الحكم الأقوى في روسيا، العائلة اللي استمر حكمهم 3 قرون متتالية وصولا إلى نيكولاي. بس أكيد تعرفون المثل اللي يقول دوام الحال من المحال. بعد حصول الحرب العالمية الأولى الكثير من الأشياء تغيرت في روسيا، وطلعوا الكثير من المعارضين ضد الحكم، وصارت مؤامرات كثيرة حول القيصر. وهني قامت الثورة البلشفية أو ثورة أكتوبر علشان يطيحون الحكم. وأحد الأشخاص اللي كان السبب في هذه الثورة هو راسبوتين الطبيب الراهب. راح تنصدمون لما اقول لكم ان راسبوتين ما كان الرجل المتدين مثل ما تظنون، بما اني قلت لكم انه قديس، بل كانت اعماله السيئه ما يظهرها للناس. ويقال انه كان يخلي مرضاه يطيحون بالاخطاء ويقنعهم ان هذا هو السبب لشفائكم، وكان يسوي علاقات متعدده غير شرعيه بحجه ان هذا وحي الهي. والخطير ان راسبوتين كان تقريبا مسيطر على حكم العائله وهو يتخذ اغلب القرارات. فقرروا مجموعه من المواطنين بمساعده ولد عم القيصر انهم يقتلون هذا الراهب، لأنهم قاعدين يشوفون إنه قاعد يقود روسيا إلى مستقبل مجهول، وإنه طمعان بالحكم، وهم يبي يحافظون على حكم عائلة رومانوف. في تاريخ 19 نوفمبر من 1916 تمت دعوة راسبوتين لتناول العشاء مع امرأة جميلة بالقصر. بس اللي ما كان يعرفه راسبوتين ان هذه مجرد خدعة علشان يسمونه بالمشروب. فشرب راسبوتين السم ومر الوقت لكن ما تأثر ولا طلعت عليه اعراض. وقتها انصدم المتآمرين عليه، شو ما مات. هني طلع واحد فيهم ومعاه مسدس واطلق النار على بطنه، وبعد ما طاح على الارض وبدا ينزف فتح راسبوتين عينه مرة ثانية وقام على رجوله وبدا يهاجم هذا الشخص. المتآمرين جتهم حالة من الرعب والهلع من الشيء اللي قاعد يشوفونه، هذا ما يموت ابدا لا من السم ولا من اطلاق النار. هني طلعوا مسدساتهم والكل قاعد يرمي. بعدها واخيرا مات وخذوا جثته وقطوه بالبحر. لكن المرعب هو ان احد الاشخاص سمعه وهو يتمتم بكلمات غريبه وهو يحتضر، وظن انه ممكن قاعد يقول لعنه او تعويذه. والمرعب اكثر انه قبل حدوث الحادثه هذه ب 23 يوم تنبأ راسبوتين بمقتله، وكتب للقيصر هالخطاب: اذا قتلني اقاربك فلن يبقى اي فرد من عائلتك حيا لأكثر من عامين، سوف يقتلهم الشعب الروسي، سأقتل، لم يعد لي وجود في هالحياة، صلي أرجوك، صلي وكن قويا وفكر في عائلتك المصونة. فبعد مقتل راسبوتين عم الفرح بين العائلة الملكية. أما بالنسبة للفلاحين ومجموعة من المواطنين البسطاء اعتبروا راسبوتين شهيد والقتلة مجرمين. المهم ما مر الكثير على هالحادثة ومن بعدها بدأت نبوة راسبوتين تتحقق. مثل ما ذكرنا أن بعد الحرب العالمية الأولى صارت الثورة البلشفية. هالثورة أجبرت القيصر أنه يتنازل عن حكمه في شهر مارس من عام 1917. ومن بعد هالحادثة تم أخذ العائلة الملكية ونفيهم في بيت بعيد عن الأنظار وتحت المراقبة يراقبونهم. فقعدت العائلة هذه حوالي سنة تحت الحراسة المشددة. وبعدها في يوم من الأيام تحديدا 17 يوليو من عام 1918 دخلوا الحراس على العائلة المالكة وطلبوا منهم أنهم ينزلون تحت بالقبو علشان يلتقطون لهم صورة عائلية وينشرونها علشان تهدي الرأي العام. وبالفعل العائلة نزلت القبو واستعدوا للتصوير، وما كانوا يعرفون أن هذا كله مجرد فخ. وهني دخل عليهم الضابط وطلع ورقة فيها بيان بإعدام القيصر وعائلته. تحولت اللحظة العائلية السعيدة إلى لحظة رعب ووداع. ادخلوا الجنود البلشفيين ومعهم مسدساتهم وأطلقوا النار على جميع أفراد العائلة حتى الخدم والطبيب مالهم، بمعنى أن كل المتواجدين بالسرداب تم القضاء عليهم. بعدها انقلوا الجنود كل الجثث إلى غابة بعيدة وتم حرقها علشان يخفون آثار الجريمة عن عامة الشعب. وهني ينتهي حكم عائلة رومانوف. على الرغم من أنه كان هالموضوع سري إلا أن بعض الجنود فضحوا هالسر وهم كانوا في حالة سكر، وعرفوا الشعب الروسي بخبر مقتل عائلة رومانوف. المهم مرت تقريبا سنتين والكل يظن أن كل أفراد العائلة انقتلوا وما بقى منهم أحد، إلى أن انتشر خبر صادم بين سكان روسيا في شخصين طلعوا واعترفوا للناس أنهم كانوا مشاركين في نقل الجثث إلى الغابة، وأنهم أثناء ما كانوا ينزلون الجثث من الشاحنة انحنى واحد منهم على جثة الأميرة أنستازيا اللي كانت مليئة بالدم، واكتشف انها ما زالت على قيد الحياة. كانت أنستازيا تحس بألم شديد بسبب إصابتها وكانت تعاني من جرح براسها. يقولون هالأشخاص إنها كسرت خاطرهم مع إنهم شاكين إنها ممكن تعيش بعد هالإصابة، لكن أشفقوا عليها وقرروا ياخذونها بالسر ويلفونها بقماش ويودونها لبيت صغير موجود على سهل، وهناك نوموها على سرير ورجعوا بسرعة للغابة علشان ما حد ينتبه لهم. انتشر هالخبر بسرعة البرق وبدأوا الناس يتكلمون عن احتمالية صحة كلامهم. هالخبر كان صادم لجميع المواطنين. هل يعقل أن القصة اللي سمعناها صحيحة؟ هل الأميرة ما زالت على
على قيد الحياة تم نشر القصة في الكثير من الصحف، وبدأت حملة واسعة من الشعب الروسي للبحث عن أنستازيا. ويقال أن في شخص اسمه رادولف طلع وقال أنا شفت أنستازيا وخذيتها وديتها دار أيتام، وفي شخص آخر طلع وقال أنا طبيب وعالجت بنت. هالبنت قالت لا أنا بنت القيصر نيكولاي واسمي أنستازيا، ويقول وقتها صرفت لها وصفة طبية باسم آن بأمر من الشرطة السرية. طبعا كلنا ندري أن بهالمواقف يكثرون المحتالين والنصابين اللي يستغلون الفرص، لدرجة أن في ناس طلعوا وقالوا أن جميع أفراد العائلة عايشين وأن شافوهم وتكلموا معاهم. اختلط الموضوع وصرنا ما نعرف من الصاج من الكذاب، إلا أن موضوع أنستازيا هو اللي أشغل المواطنين وقتها بسبب كلام الجنود اللي طلعوا وصرحوا بأنها كانت عايشة ما ماتت وأنهم أنقذوها. والسؤال الحين، إذا أنستازيا كانت حية وين راحت؟ أثناء حملة البحث عن أنستازيا ومن بين العديد من المحتالين اللي ادعوا أنهم هم أنستازيا، طلعت واحدة اسمها يوجينيا سميث. يوجينيا قررت أنها تطلع بالإعلام وتكشف عن هويتها الحقيقية، واللي هي بأنها هي الأميرة المفقودة أنستازيا. قدمت يوجينيا الكثير من الأدلة اللي تثبت أنها هي أنستازيا. كان الشعب الروسي في صدمة. يوجينيا كانت تذكر تفاصيل دقيقة لحياتها داخل القصر، وتذكر معلومات صحيحة عن عائلة رومانوف، وهم سردت الأحداث اللي صارت في يوم إعدام العائلة بالتفصيل، شلون هي نجت بأعجوبة. رواية يوجينيا تقول إن تم إنقاذها عن طريق شخصين، واحد منهم هو جندي اسمه ألكسندر ساعدها بالهروب خارج روسيا علشان ما يعرفون الجنود إنها ما زالت على قيد الحياة ويقتلونها. يوجينيا كتبت مذكراتها وكل تفاصيل عيشتها داخل القصر، وساعدها أحد الصحفيين على نشر هذا الكتاب. وهني سمع خبرها أحد أقارب القيصر وطلب مقابلتها، لكنها رفضت ودعاها المرة الثانية والثالثة، لكنها بكل مرة ترفض بحجة إنها حيل متوترة. كان هالتصرف حيل غريب منها، شلون ما تبي تقابل أقاربها؟ ومن بعدها بدأوا الناس يشكون فيها ويتهمونها بأنها محتالة مثل اللي قبلها. وهني طلبت يوجينيا أن يحطونها بجهاز كاشف الكذب علشان تثبت صدقها، وكانت النتيجة هو نجاحها في الاختبار. بعد سنوات قليلة توصل أحد الصحفيين اللي مهتمين بهالموضوع إلى شهادة ميلاد يوجينيا، واللي كان مكتوب فيها أنها انولدت في سنة 1899، بينما تاريخ ميلاد أنستازيا كان بعام 1901. وهني تبين للكل أن يوجينيا مجرد شخص محتال ومو هي أنستازيا الحقيقية. الموضوع كان محبط، لكن اسمعوا الحادثة اللي صارت بعدها. في عام 1933 في بنت شابة قطت نفسها بالنهر بألمانيا، واللي اعتبروها محاولة انتحار، ولحسن الحظ تم إنقاذها في آخر لحظة ونقلوها للمستشفى. وبعد ما تم إسعافها قامت وهي تعاني من فقدان ذاكرة ومو متذكرة زين منو هي ومنو أهلها. الأطباء حاولوا أنهم يوصلون لأهلها أو أي شيء عنها، لكنهم ما قدروا يوصلون لأي معلومة عنها. فبعد ما تم علاجها ما لقوا أي حل إلا أنهم ياخذونها ويودونها ملجأ، وعطوها اسم واللي هو الفتاة الغير معروفة. أثارت هالبنت فضول الكثير من الناس، وبدأوا بعض الناس يشكون انها ممكن تكون من اصول ملكية. هالاحتمال كان سببه بان هالبنت حسب كلام الناس اللي شافوها كانت تتعامل وتتصرف مثل الاميرات، كانت راقية حيل بطبيعتها، حتى ان الناس بدأوا يقولون لها هالشيء لكنها كانت ترفض، تقول لا مستحيل. ومن الاشياء الغريبة في هالبنت ان كان بجسدها في اثار رصاص اطلاق نار، وهالشيء ذكر الناس بانستازيا، خصوصا لما ركزوا بملامحها حسوا انها فعلا تشابه انستازيا. الحلج نفس الحلج، العيون، طريقة النظرات، قصة الوجه، الخشم حيل تشابهها. وبسبب هالشيء قرروا انهم يعطونها اسم آنا أندرسون، وآنا اختصار لأنستازيا. وبأحد الأيام سمع نقيب اسمه نيكولاس شواب عن أخبار آنا، فقرر انه يزورها، وأثناء زيارته لها طلع صورة لجدة أنستازيا اللي كانت وقتها على قيد الحياة، وسألها هل تعرفين هذه المرة؟ ردت آنا وقالت مو متذكرة. وبعد ما أنهى النقيب زيارته ظلت آنا تفكر، وقالت للممرضين هذا الرجال شلون عنده صورة جدتي؟ بعد مرور أيام فجأة وبدون مقدمات بدأت أنا تتذكر بعض المعلومات اللي تخص عائلة رومانوف، العائلة الملكية اللي انقتلت. بدأت تتكلم عن العيشة بالقصر الملكي وعن اغتيال عائلتها وإن شلون هربت. وأخيرا أعلنت آنا بأنها هي الأميرة الهاربة أنستازيا. استعادت آنا ذاكرتها وقالت وأكدت أن هي أنستازيا، وبدأت تتكلم عن قصتها وإن شلون تم إنقاذها وتهريبها لألمانيا عن طريق أحد الجنود. بدأ يظهر على آنا الشوق لعائلتها، وبهالوقت وصل خبرها لأقارب أنستازيا اللي ما ترددوا ابدا انهم يستدعونها ويقعدون معاها. وبالفعل قعدت انا مع 12 فرد من العائله، البعض منهم كانوا منصدمين من الشبه بينها وبين انستازيا، وكان في شيء بداخلهم يقول لهم ان فعلا هذه انستازيا ومستحيل تكون غير ذلك. والبعض الاخر ما صدقوا وقالوا ان لغتها الروسيه ركيكه ضعيفه، وان انستازيا بحكم انها كانت اميره كانت متقنه لغات اخرى، وانا صح انها كانت تعرف كذا لغه لكن ما كانت تتكلم فيهم بطلاقه مثل انستازيا. صار الموضوع ملخبط، والمصدقين لما كانوا
كانوا يبررون هالنقطة يقولون ان البنت مرت بصدمات نفسية وصحية، فطبيعي ذاكرتها ما راح تكون 100%. اما بالنسبة لجدة انستازيا فكانت فاقدة الامل وما صدقتها، وقالت ان انا ادري ان حفيدتي ماتت مع باقي الاسرة. انا اصرت ان هي الاميرة، وبدت معركتها القانونية علشان تثبت نسبها بالمحكمة. قضت انا حياتها وهي تحاول ان تثبت هالشيء. اغلب الناس صدقوها ومعاهم بعض افراد العائلة، لكن الجدة ما زالت مو مقتنعة، خصوصا بعد ما حكمت المحكمة بعدم وجود ادلة كافية للاثبات. انتشرت اخبار انا بين الناس، انتشرت صورها بالصحف، واخيرا تم العثور على الاميرة انستازيا. وقصة انا هي اللي كانت ملهمة لعمل الفيلم الكرتوني انستازيا، وكيف انها كانت تبحث عن عائلتها طول هالسنين وبالنهاية رجعت لهم. لكن قصة انا اختلفت في انها بعد ما رجعت لعائلتها ما قدرت تثبت لاقاربها هالشيء، وتوفت في سنة 1984 وتم حرق جثتها قبل لا ينتهي لغزها. المهم بعد 7 سنوات من وفاة انا، يعني في تاريخ 1991، تم الكشف عن مكان جثث عائلة رومانوف، وصدر امر باستخراجهم وتحليلهم. الحين وصلنا للحظة الحقيقية، اذا كانت انستازيا ميتة بالفعل راح يلقون جثتها، واذا ما كانت ميتة معناها هربت فعلا وعاشت حياتها، وان احتمال تكون انا هي انستازيا. المهم تم استخراج الجثث، وصحيح ان الجثث كانت محترقة لكن ما زال في امكانية للتعرف عليها عن طريق الدي ان اي، وبالفعل تم عمل تحليل للرفات، والنتيجة وصولهم ل9 افراد من العائلة، وفي 2 مفقودين وموجودين معهم. ومنو تتوقعون اللي كانوا مفقودين؟ بالضبط جثة انستازيا وجثة اخوها الصغير الاسكي. اسمعوا معي نتيجة هذا التحليل مع تطور العلم سنة 1995، ومن خلال الصور اللي تم اجراء تحليل لمطابقة تقاسيم الوجه والجمجمة لآنا أندرسون والأميرة انستازيا عن طريق الشبه، وكانت النتيجة متطابقة إيجابية. شيء محزن تكون الأميرة عاشت بالفعل لسنوات ورجعت لأهلها، ورغم هذا ما حد صدقها وماتت مظلومة. شيء محزن لو نتخيل الشعور اللي مرت فيه. لكن هل هذا معناه ان انا صادقة وانها فعلا انستازيا؟ هل كانت مظلومة اصلا؟ قبل لا تحكمون في تحليل اخير بقول لكم عنه. بما ان دي ان اي العائلة صار موجود فهذا هو الفاصل، لذلك تم اخذ عينة دي ان اي مالت انا ومطابقتها مع العائلة، والنتيجة طلعت بالنهاية غير مطابقة. ادري لعبت فيكم شوي بس انا كنت قاصد هالشيء، والحين بقول لكم الحقيقه. تحليل الدي ان اي اثبت ان انا هي في الحقيقه ابنه لعامل مناجم بولندي مفقود، وعندها تاريخ مع المرض العقلي. انا حاولت انها تنتحر الكثير من المرات، وكانت باستمرار تدش مستشفيات الامراض العقليه، لكنها نجحت في اقناع الكثير من الناس بانها هي فعلا انستازيا طمعا في الميراث، وكانت من اكثر المحتالين في هالقصه. لكن الحين رجعنا لنقطه الصفر، وين انستازيا؟ خلال هالسنوات كلها ما وقفوا النصابين اللي يدعون انهم انستازيا، وكانت قصتها تشغل الكثير من الناس في روسيا. هل سافرت لدولة اخرى؟ بدت حياة جديدة؟ هل هي حية او ميتة؟ المهم مرت السنوات وصولا ل 2007 عثر عامل بناء روسي على بقايا جثتين كانوا محترقين في الغابة، وبعد مرور سنة تم التعرف على هالجثتين واللي كانوا يرجعون للأميرة انستازيا واخوها الاسكي. هذول الجثتين اللي كانوا مفقودين. ولهني تنتهي كل الاشاعات والادعاءات، ونتأكد بان الأميرة مع الاسف كانت ضحية وانقتلت. ما حد قدر يعرف ان ليش كانت جثة انستازيا واخوها الصغير بعيدين عن جثة اهلهم. احتمال انهم قدروا يهربون ومسكوهم للجنود مرة ثانية وذبحوهم. لكن على كل حال كانت هذه هي النهاية الحقيقية والحزينة لقصة الأميرة انستازيا. تمنينا انها تكون نهاية سعيدة بالضبط مثل اللي شفناه في فيلم الكرتون، ولكن للأسف هذا هو الواقع. وبس ولهني نقدر نقول لكم ان انتهت قصتنا اليوم. لا تنسون تعطوني لايك وتنشرون المقطع بكل مكان. الفترة الأخيرة حاب دعمكم بشكل كبير، وحاب المشاهدات وتفاعلكم مع القصص وعدد اللايكات، كل شيء ممتاز. وهذا الشيء اللي قاعد يحمسني اني ما اتكاسل واصور مقطع وامنتجه وانزله وما اقطع ولا مرة. فيعطيكم الف عافية، شكرا من كل قلبي. وبس واللي جاي احسن.